السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. واليوم البنات راه فيديو جديد. اليوم البنات راني جيت بغيت نشارك معكم العشاء ديالي. اليوم بغيت ندير شوية ديال الحريره وقلت نشاركها معكم. وانتم البنات راني خديت هذا الربيع هذا، والله الا شهاني في الحريره نقيته. هانتوما شوفوا تبارك الله هذا الربيع اللي كيكون بحال هكايا مسبل، مخرج هاد الوريضه ديالو بحال هكا، كيجي زوين في الحريره، كيعطي الريحة. انا كيعجبني ملي كنكون يلا خديت الربيع جديد كيعجبني ندير الحريره، كتكون ديك الريحة ديالها عاطيه مجهده زوينة. وهنا خلاص هذا المعدنوس، وهنا تبارك الله شوف هاد الربطه ديال الكرافس قداش هو تشهاتني في الحريره من خديت هذا الربيع هذا. قلت والله الا ندير واحد شوية ديال الحريره، شحال هادي ما درتهاش. ايوا هانتوما البنات خليكم معايا. دابا راني غادي نغسل شوية، نغسل الربيع ونشارك معكم الحريره. راني تلفت ونشاركها معكم. هاي البنات انا راني غسلت الربيع ها هو، دابا راني غادي نقردو. وعندي هنايا واحد البصيله صغيرة، المهم ماشي صغيرة بزاف، متوسطه. عندي هنايا شوية ديال سميتو الحمص، راني كنرطبو وكنديرو في الفريغو، كنغسلو ونقيه ونديرو في الفريغو، كيبقى لي فوق ما بغيتو كنلقاه. وهنايا البنات راه عندي شوية ديال اللحم مخلط مع شوية ديال الشحمه كتقاطع، قطعتهم صافي. البنات غادي نقطع دابا هذا الربيع هذا وغادي نشارك معكم العطريه ديالي ديال الحريره. الحريره ديالي انا راني ساهله كاع ما كنكثر فيها قوة التخربيق، كتجي زوينة وجربوها وراه غتعجبكم ان شاء الله. دابا نقرد هذا الربيع هذا. الحريره انا كنقصها فوق ما رشقات ليا ونوض نديرها. كيكون عندي كلشي، كيكون الربيع بحال هكايا مرطب، كنكون مطيشه مصاوباها عندي كنكون مطيبه مطيشه دايرها في الفريكو، كتجيني ساهله دغيا كنديرها طيب، وهي راه ما فيهاش شي وقت دغيا كطيب. هنايا البنات راني نسيت ما قلت لكمش، هذا الربيع هذا راني دايرة القزبور والمعدنوس والكرافس، كنخلطهم في ربطه وحده وكنقطعهم باش كيجيوني ساهلين، ما نقطعش كل حاجة بوحديتها. القزبور ما كنكثروش في الاول، كندير غير واحد شي شوية منه حتى كنبغي ندير بحال هكا، حتى كنبغي ندور الحريره عاد كنقرب عاوتاني شوية، كنغسلو كنقطعو وندكو في المهراز ولا في طحنوه في ال mixeur. المهم نتوما اللي يعجبكم. صافي البنات انا الربيع راني قطعته، وعندي عاوتاني هاد البصيله هادي راني غادي نشلضها. هانتوما البنات هنا غادي ندير هاد الربيع هذا بعدا في الكوكوط ديالي. ودابا غادي نقرد هاد البصله هادي نشلضها. انا البصله ما كنحكهاش البنات، اللي كيبغي يحكها يحكها، المهم انا كنديرها غير بحال هكا، كنقطعها غير مشلضه رقيقه، راه كلشي كيطيب. صافي البنات هنايا درت الربيع ودرت هذيك البصله شلطتها. وهنايا راه عندي كما قلت لكم هذا الحمص هذا راه مغسول، غير كنجبدو من الفريغو. هنا عندي شوية ديال الشحمه وشوية ديال اللحم هنا مقطع. وهنا البنات راه عندي العطريه، كنديرها العطريه مخلطه. راني عندي كما قلت لكم دائما كنقول لكم راه عندي هنايا البزار، عندي سكينجبير وعندي الخرقوم والبزار البيض. المهم كنطحنهم كاملين وكنخلطهم. بالنسبة للبنات اللي كيدخلوا عندي جداد باش تعرفوا زعما شنو دايرة في الحريره، غندير هنا عندي واحد معلقه كبيرة ونص ديال هاد العطريه هذه مخلطه باش كتجينا شوية الحريره. انا كتعجبني الحريره تجي شوية حارة، الا ما كانتش شوية حارة وحامضه ما كتعجبنيش، يجي اللون ديالها احمر. صافي البنات هنا راه هادشي اللي عندي بلاصة العطريه. دابا هنا راني غندير شوية ديال الملحة، تلفت كنبقى نهضر صافي حتى كنسى راسي. ايوا هنا البنات غندير شوية ديال الملحة، هانتوما كنكثر شي شوية الملحة باش كتجيني هي هذيك، ما نبقاش نزيد كل مرة. خلاص هذاك النور هذا راني ما غاديش نديرو في الاول، غنخليه حتى بلاتي طيب لي الحريره من نقرب ندورها وغادي نديرو. ها هو نخليه هنا باش ما ننساش. دابا الا ما درتوش هدايا غادي ننساه. صافي البنات غادي ندير لها دابا الماء ونردها طيب. بالنسبة للناس اللي كيديروا لها الزيت، انا ما غاديش ندير دابا الزيت حيت انا دايرة هاد الشحمه هادي ما غاديش ندير فيها الزيت. والماء راني درتو طايب حتى غلا ليا الماء كيطبخ، وكنديروا لها باش ما كتشدليش الوقت في الطياب، دغيا كيطبخ نيت. غير كنديرها كتبدا تصفر. صافي البنات، هنايا نتوما الحريره راني درت لها الماء، دابا راني غادي نردها طيب. صافي البنات، هنا راني عندي كما هانتوما عندي هنايا شوية ديال الكرافس، ها هو درت غير واحد العريش طويل قسمته على جوج بحال هكا، وعندي هذا الربيع هذا اللي كيكون بحال هكا كنعزلو، كيكون مخرج هاد الوريضه ديالو، كيكون زوين مجهد. هاد القزبور هذا ماشي المعدنوس غير القزبور، واحد العريش ديال الكرافس. هادو غادي نغسلهم وندقهم ونخليهم حتى المهم نقطعهم وندقهم ونخليهم حتى نبغي ندور الحريره مع هاد الكنور هادي. ها هما هنايا نغسلهم دابا نيت. وعندي هنايا مطيشه البنات، انا راني كنشدها هاد المطيشه هادي الا بغيتو نشاركها معكم، كتجي زوينة الحريره ساهله، ما تعذبوش زعما ملي تبغيو ديروا الحريره. كنشد هنا مطيشه، كنجيب ديك مطيشه المهم اللي كان ديك اللي كتكون شوية طايبه حمراء ما تكونش قاصحة، وكنغسلها ونقطعها ونديرها كطيب ليا، المهم كتنقي ولا فيها شي حاجة، وكنديرها طيب بالقشره ديالها حتى كطيب ليا، وكنطحنها ونردها تزيد طيب لي واحد شوية بحال غتنشف لكم من داك الماء. وكتزيدوا معاها الا كانت عندكم ديك 4 كيلو ديال المطيشه، انا ديت 5 كيلو د المطيشه ودرت معاها قرعه ديال المطيشه ديال الحك ديك المتوسطة. صافي هادشي اللي درت معاها من طحنتها وطابت ليا، خلطتهم كاملين وعاودت طحنتهم وجمعت ودرتهم في البلاستيكات بحال هكا. كندير غير كنعمر بحال هاد الزلافه هادي هي ونص، هي اللي باش عبرت هاد الميكه هادي حتى كتبرد، عاد كنديروها في هاد الميكات هادو وكنديرها في الثلاجة. دابا فاش غادي نبغي ندور الحريره ما غاديش ندير مطيشه الحك غير هادشي هذا، وعطاتني واحد الكمية كثيرة. المهم البنات الا بغيتوها نشاركها معكم كتبوها لي في commentaire ونشاركها معكم. وصافي البنات هادشي اللي كاين، كنهضر حتى عييت. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات. دابا راني غادي نخلي الحريره حتى طيب وغنشاركها معكم في التدويره ديالها، وكنتمنى هاد الفيديو هذا اللي كندير معكم يعجبكم وما نكونش كنصدعكم بالهضره. ايوا خليكم معايا. صافي البنات الحريره هنايا راها طابت ليا، راني حيت لها الصفاره، المهم راه طابت صفرات والحمص قلبته لقيتو طاب. هانتوما شوفوا الحمص راه طايب تبارك الله، كنبرك عليه بحال هكا. هانتوما طايب الحمص. دابا غادي نزيد هاد المطيشه هادي، راه واخا ما دايباش مزيان صافي غير غادي نديرها مع الحريره سخونة راها غادي تذوب. هانتوما البنات غنخلي هاد المطيشه هادي تذوب ليا، وعاد ديك الساعة غادي ندير الطحين. نخلي هاد الحريره هادي تطبخ. شوفوا تبارك الله هاد المطيشه هادي كي كتطلق الحموريه ديالها مع راه مخلطه مع ديك المطيشه ديال الحك، معنا من كما قلت لكم منين طيبت ديك مع ديك la sauce ديال المطيشه، زدت معها قرعه ديال المطيشه عاوتاني ديال الحك ديك اللي كتباع. واحد الحريره جات الريحة تبارك الله ديال الكرافس طالعه زوينة فيها. والبنات راني غير كنبغي نشارك معكم اي حاجة كنديرها كنبغي نشاركها معكم. صافي على ما طلع عاوتاني فيها الغليه تبدا تطبخ، غادي نزيد لها الطحين. الطحين ها هو فين خلطته، راني درته من قبيلة اللي صاوبته مع منين درت الحريره كطيب اللي صاوبته باش كيرطاب مزيان. صافي البنات والربيع راني دكيته. وهنا البنات هي الحريره دابا طبخات ليا هاد المطيشه هادي. انا راني شاركت معكم هاد النهار الحريره من الاول، بغيت نشاركها معكم باش تشوفوا الطريقة ديالي ديال الحريره وتقولوا لي واش الحريره دي واش حريرتي زوينة ولا خايبة. المهم البنات هنايا راني درت لها هاد كنور هادي، دابا من طبخات ليا شوية غندير هاد كنور وكيعطي حتى هو المذاق الحريره، واخا راه فيها داك اللحم والشحمه، ولكن ضروري ندير لها شي حاجة هكا باش تزيد تنسم. هنا البنات راه عندي هاد الشعرية هادي، شعرية رقيقه ماشي ديك رقيقه بزاف وماشي غليظة، المهم شوية من ديك المتوسطة. وهنا البنات دابا راني غادي ندير لها الطحين حيت طبخات ديك مطيشه مزيانه، راه من قبيلة وهي كطبخ ودابت. الطحين البنات غندير غير شوية بشوية حتى نشوف القوام ديالها اللي بغيت. انا ما كنبغيش ديك الحريره اللي كتجي ثقيلة بزاف. هانتوما البنات. وحتى الشعرية ما كنديرهاش بزاف، ما كتجي باش ما كتجينيش عامرة بزاف بديك الشعريه، كتجي بحال ديك الشوربة كتجي ثقيلة. غنبقى نحركها مزيان حتى ما يبقاش فيها هذا الطحين هذا يطيب يتخلط مزيان، ما يبقاش هكا يكون معجن لتحت. المهم منين ديروا الطحين وانتم كتحركوا ما تحيدوش يديكم. صافي وما حدها كطبخ وداك الطحين كيتحل ما كيبقاش ثقيل. نخلط بهاد المعلقة ديال الخشب. التحرك ديال داك الحديد ما كتجيش زوينة في التحرك ديالها، مع الحديد مع الاخر كيبقى يطلق ديك الصدى ديالو، راه ماشي صحي صراحة. الله راه غير الله يهدينا وصافي. شي مرة كنسى راسي. هانتوما الحريره دابا راه بدات كتقال وراه ما فيهاش كاع دوك الكراكب ديال الطحين. صافي من تخويو الطحين غير بداو تحركوا يديكم ما تحيدوهاش باش ما كيتكورش الطحين لتحت. دابا غنخليها طيب ليا حتى طبخ لي مزيان، وغادي نزيد عليها عاوتاني داك الربيع اللي طحنت ها هو حتى نقرب نطفي عليها. هنايا راه كما وريتكم داك القزبور والمعدنوس وشوية، ما نسيت غير القزبور وشوية ديال الكراس، ما دايراش هنا المعدنوس. دابا غنخليه حتى طبخ لي الحريره مزيان، نقرب نطفي عليها، عاد غادي نديرو من الفوق ونخليها يطبخ غير واحد شوية ونحيدو باش كيبقى مجهد، كتبقى فيه ديك الريحة ديالو. هانتوما البنات هنا الحريره ديالي راها طابت ليا، غنزيد لها غير داك الربيع. انا درت لكم هاد المغرفه باش نوريكم. هانتوما جاية تبارك الله غزاله. دابا راني غادي ندير هاد الطحين، هاد لكم الطحين غندير هاد الربيع. وغنخليها تزيد تطبخ لي غير واحد شوية وغادي نطفي عليها، حيت راه مقبيله وهي كطبخ. غير يطيب لي شي شوية هاد الربيع هذا يتحرك معاها مزيان وكيعطي ديك الريحة ديالو غزاله تبارك الله. وهنا البنات راه الحريره طابت، هانتوما شوفوا تبارك الله كي جات. انا راني كنعمر الزليفات دياولي، هانتوما ها الحريره كي جاتني. وانتم البنات انا راني درت معاها شوية ديال الشباكيه هذه، راني كنت شاركت معاكم في رمضان، شوية ديال التمر وصافي. هادشي اللي كاين البنات. انا المهم شاركت معكم هاد الحريره هاد النهار تشوفوا كي جات، وهذا هو الفيديو ديالي ديال هاد النهار هذا. كنتمنى يعجبكم وتشجعوني وديروا لي like، وخليكم معايا حتى شي فيديو اخر ان شاء الله، وبسلامه عليكم.